وقيت ال suite نتاعنا مع الشيف محمد. ميرسي. كما قلت لكم باش نخيروكم. باش تخيرونا. هم عندنا trois menus. Variétés، trois menus، باهي. عندنا مقرونه fruits de mer. واو. وعندنا روز بالفاكهه fruits secs وعندنا حويته. قاروص. قاروصه. وعندنا كسكسي بالعلوش. انا الحويته لا. كسكسي بالعلوش هذايا ذرية. Team كسكسي بالعلوش. انت team كسكسي بالعلوش. Donc كسكسي بالعلوش. انا نذوق معاك شوية من بعد. اي bien sûr. انا باش ناخذ الروز بالفاكهه الشوفان الحقيقه. البنات باش بالنسبة لل poisson ثم زوز، ثم dorade وثم saumon. Saumon. باهي. حاجة برك. هو plat plat. هو plat. اي تحب نعطيك رز بالفاكهه؟ مقرونة fruits de mer؟ OK. الشيف عنده الحلول ما شاء الله. اسمع، محضر روحه الشيف. حضر روحه. قال لكم اشتهيوا وتدلوا. لا لا. Merci، c'est gentil. اتفقوا fruits de mer كاهو. اي saumon حاجة عظيمة ظاهره. حاجة واو. Et surtout الحاجة اللي انا هلا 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 هذا الدليل. Spaghetti fruits. كل من هذا الدليل، اخزر اخزر. شهية طيبه. شهية طيبه. Bon appétit. شهية طيبه. ها dégustation. مشاهدينا والله سامحوني، والله ماذا بيا الناس الكل معانا هوني. نقول لكم هيا بسم الله ونفرح بيكم وان شاء الله في دياركم الكل وفي فروحاتكم الكل وفي عراسكم الكل. وانا شنو نقول؟ نقول c'est une très bonne adresse، مش على خاطر هو معانا اليوم وعلى خاطر يعمل في شهر، لا pas du tout. صدقني ماكلته بنينه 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 بنينه. معناها كان جات فقط حكاية مستشهر راهو مش حلقة كاملة معانا. ماكلته بنينه على الاخر. مش حارة surtout، مش الحارة. لحم فاح وياسر. بي. انت شنو عندك؟ انا saumon وطاجين بالفاكهه من فوق وملوطه جبن و je pense poulet. هذايا مازلت ما ذقتهاش mais كيما ال quiche je pense. وهذه كيما سبانيوري apparemment فيها سبناخ فستق من داخل و brochette لحم مفروم. شيف محمد اجا بحذانا ترى. اي صح عليكم. يعطيك الصحة. عايش. قل لنا كل plat شنو فيه بالضبط. باهي. نبداو باللي عندي انا. اي. باهي هذا روز بال fruits secs. D'accord. طيب باللحم بقري filet de veau roulé. هذا كيما عين سبانيوريا ولا؟ اما دي dinde. D'accord، هذا dinde. Dinde escalope، steak de dinde escalope و épinards و pistaches. D'accord. طاجين ورقة. طاجين ورقة اي. كيما salé كباب، كباب de veau. D'accord. Comme salé. كسكسي بالعلوش. هذا نسموهم نحن العصافر. اي. ما شاء الله. فهمتني؟ طاجين الباء trois couleurs. وبال pistache. Viande hachée و épinards وجوتا و pistache. OK. التركي هذيك الكلنا باش نذوقوه معاك، هذيك على جنب هذيك الكلنا راهم متفاهمين. OK. صحيح contrat احنا فيه هذاك الكل. وبالنسبة لل menu saumon au four. D'accord. و calamar doré salé وطاجين تونسي. طاجين تونسي. طاجين هذاك التونسي هو طاجين العرب. اما انا زدتوا حاجات. اللي هو Champignons. D'accord. Champignons frais هذا مش هكا المعلب. Revisité. و cajou noix و fromage sicilien. D'accord. طاجين ورقة هذاك يسموه زمنية، يسموه سينيه مالحة. Roulé كما كنت نقول لكم كباب. انا normalement الكباب ما يجيش مع ال poisson، اما انا قلت بالكش ما يعجبهاش هكا على الاقل. ريتي دلال فيك. بالنسبة مقرونة fruits de mer crevettes باهي ما تجيش حارة خاطر وفيها ال moules، فيها ال chevrettes، فيها ال poulpe وفيها الكروفيت مدلع ومع ال garniture. هذه الاسبانيوريه، الاسبانيوريه القديمة. اما انا شنو زدتها؟ Pâte feuilletée، couche pâte feuilletée، وهذه poisson. غفران برك عندها assiette. انا عطاوني زوز. هاشا مازال. اه OK، c'est بنين على الاخر. اي لا، حط لي بحذايا ال garniture، جيبها بحذايا نتهنى عليها. يعطيك الصحة، هذا سلكتها انا. وعندنا القاروص هذا، القاروص هذا farci بال chevrettes وال poulpe، chevrettes و poulpe و حاجة ياسر بنة، حاجة ياسر عظيمة. يعطيك الصحة. عليكم. عايشك، يفضلك يا شيخ. مرحبا بكم، عايش. فادي، خذ un bon morceau من saumon، ماهوش شايح راهو بالحق بنين بنين. انا طاجين باي بنين. ومخلي alors là القشرة كلها، خاطر كلها كولاجين. هذيك كلها كولاجين، voilà. اكبر quantité نتاع كولاجين بالحق. سامحوني، oui. حر خاطر team حر انا. عندك على ال saumon يا بنتي، خفافي، سايب عليك المقرونه. والله هاو جيبوا لنا المقرونه. يظل انا هكا فرحنا بكم على الاخر. على الاخر. يعطيكم الصحه. نرجع نفكركم اللي احنا جبنا لكم très bonne adresse اللي هي شيف محمد، تلقاو les coordonnées نتاعو الكل موجودين ونوامر تليفونات وهكاكا كلموه. راهو ماكله بنينه، نظافة ما نحكي لكمش خاطر انا ياسر نعس على النظافه، ainsi le sérieux ما عندكش فكره. معناها احنا كمان في émission نصوروا الكل وهما على اعصابهم، تك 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 تك، مصباح وهما يخدموا، ما شاء الله عليهم. احنا هكا يظل يلزمنا نكملوا ماكلتنا، خلينا نخرجوا فاصل باش نجموا ناكلوا على راحتنا ونرجعوا. قبل ما نخرج فاصل دي.